عصام، صفر في المتابعة، صفر في المتابعة. ها كي بداو من بالي connexion ضعيفة. ها بداو هم طلعوا. oui، هاك quantité جات، ربي يبارك. 17 19. يصبر نصوروها صاحبي، الحين تراجلنا خمس كراطن والله فرغتوا كامل. او طلع عصامة. مرحبا بكم ام لينا، الصدق والمصداقية، بارك الله فيك. 76 ربي يبارك، 88. خاوتي اليوم عصام راهو غايب، جاكم بيبي. السلام من باتنا. السلام با، السلام عليكم. العلم اكل تاعو راك غلط، قال لك العلم اكل تاع الزعبوب. خاوتي السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ماشي supérette بيبي promotion، اليوم رانا في supérette المنظر الجميل. خاوتي الرحايه تاع الشرق، هذا هو الرحايه تاع الشرق، supérette المنظر الجميل، جاية في حي المنكوبين في العلمه. خاوتي يا في العلمه، l'affaire الاولى قال لكم عصام راهي في ال gruyère هذا تاع la Hollande، ال gruyère تاع la Hollande هذا خاوتي تاع Tom et Jerry هذا، راهو جاب بكميات كبيرة، كميات كبيرة خاوتي. الضربة راهي قاويه، ال gruyère تاع la Hollande راهو عند عصام هنا. قداش السومه عصام؟ 175. قال لك بيبي الخاين. بيبي خاين، بيبي خاين ما يخونش، ما تخافش والله ما يخون. قال لك الضربة راهي هنا قدام 100، راني جاي ليه 185 للكيلو خاوتي، هذاك 175 رجعته 175، زاد طيح منه 10,000 خاوتي، 175 للكيلو. زيد جاب واحد العين بقرة هنا تهبل خاوتي، هاي عين بقرة والله ما شاء الله، طرية زبدة، هاي طرية طول، هاي والله تفوت direct تاع رمضان. هذه دار لها 110,000، 110,000. زيد هذه l'affaire الاولى قلنا في ال gruyère، هاي المتابعين راهم في 240 خاوتي، زيدوا بارطاجيو لنا ال live هذا باش يعرفوا شكون هو عصام. اصحاب الريحة. هاي الريحة راهي هنا. هاي زاد جاب لكم ال gaufrette هذا، gaufrette هايل كان يدير هكا 4 ب10,000، دار له زوج ب15، دار له زوج ب15 mille، هاي زوج ب15 mille. زاد جاب هذا Aquafine او عنده ليه في stock، ها Aquafine هذا خاوتي كان يدير حوالي 30,000، او دار له 17 ونص، زوج فاردوات كيما هكا ب35,000، زوج فاردوات ب35,000، والله سومه choc خاوتي. يا تحير عند عصام هنا وكأنك في عصر بومدين يا خوتي. واش من عام راك عصام؟ زاد جاب ال jus هذا تيزا، هذا واحد ال jus la pub تاعو والله ربي يبارك فيه، l'orange وفيه المشماش. شوف la pub تاعو معبيه ربي يبارك، هذا جبناه المرة اللي فاتت تاع عصام، هايل صح. درنا له 4 ب10,000 هكا، 4 ب10,000 والفاردو ب45,000، 45,000. زيد كاين القوة هنا خاوتي في الاوبي، ها الاوبي تاع الشيكولا، ها الليتر كان يدير 19,000، تحية باتنا قال لك، درنا له 13 زوج 25 ولا 13، 13 فقط، زوج 26، 26. هاو الزنجبيل الامير ثاني، هذا الزنجبيل الامير رائع عصام، كل صباح نفطر به. درنا له 12,000، 12,000 اخاوتي. الريحة l'origine، ريحه l'origine والله النص بالنص. يا الناس يا باتنا كلها هبلت بها هذه واحد. كمية محدودة، كمية محدودة خاوتي. صندوق نقسمهم انا وياك. هاي 4 كراطن، هاي زوج ليا وزوج في بيبي promotion. هاي درنا لها 75,000، 75,000. انا توالي 70 وتوالي انا 75. معليش normal. زيد هاد الدهينه هذه قداه درت لها؟ 50,000 دهينه تاع la Chine خاوتي، هذه روعه روعه صح، هذه سقساونا عليها بزاف. زيد حلوة الترك راهي عنده ثاني، هاي حلوة الترك الشامية هذه وهذه، هذيك ب25 وهذه زوج ب35. هاي جيب الريحة قالك، جيب الريحة، ها l'affaire في الريحة. زيد l'affaire هنا في الكوبل، هاي ها فرماج كوبل تاع مول الكاسكيطه الحمراء. فيه goût روعه. goût ما شاء الله معروف، إيه كوبل شبيك هذا وتاع البربر normalement. هذا كان يدير 32,000 خاوتي، رانا درنا له 28,000، la date جديدة خاوتي يا او مازال له. وهذا كان يدير 50,000، هاو prix affiché 50,000، درنا له 40,000، السومه choc خاوتي. هاي الياورت، هاي 6 ب10، الياورت بالطوش، ها. 6 ب 11000. هاي زيد وكوبل prix affiché تاع 24، 23 ونص. ب 20000. 20000. زيد البنه هذا فيه بنه روعه، هذا البنه هذا روعه خاوتي، 14000 برك. ها ماكله تحفة. زيد هذا 24000، 600 غرام، 600 غرام. هذا الفرماج قداه درنا له؟ 18 ونص، جبن مذوب. 18 ونص خاوتي، جبن مذوب. قال هذا مش تحضيره طول. زيد l'affaire في ال madeleine، هاي. فوريا. هاي l'affaire في ال madeleine، ها قال لك خلي لي قرعتي تاع الريحة جيبها لي درك بعد. فوري خاوتي، فيه بال fraise وفيه بالشيكولا. 3 ب vingt، 3 ب vingt. هاي سوما choco، فيه المشماش ثاني l'abricot، ها المشماش وال fraise وال choco. هاي زبدة الفول السوداني هذه خاوتي روعة، أنا جبتها المرة اللي فاتت والله روعة، صدقت صح. 45000 كانت تدير حوالي 65 75، 45000 فقط، 45000. زيد الكرواسون، الكرواسون راك في 466 اخوتي. اخا la date 9/11 خدمة 2023، هاي تموت حوالي 3 شهور. 3 شهور. هاي سمعت 6 ب 10، 6 ب 10، هاي 6 ب 10 باطل. زيد زدنا شو جبنا مشروب هذا الطاقة الزنك، هذا بزنك. ها الساسي، ها الساسي القوة. ها هذا فيه 3 فيتامينات وثلاث معادن، ال B3 وال B6 وال B12. الله يبارك. ما فيش ال B10 والبوتاسيوم والمغنيسيوم، مليح هذا الاولاد بزاف. والذوق ذوق العلكه، ذوق chewing-gum، درنا له 4000 فرنك هكذا، كان يدير 8000، نصف السعر ديما. 3 ب 12000، 3 ب 12000، 8 ب 8 في 4 32 ب 30، 30000 بالفاردو. بالفاردو درنا له 30000، فيه 8 قراعي، بالقرعة 4000. القزازه عصام قالت هاك نروحوا تاع القزاز خويا. زيد الرشته راهي كاينه خاوتي، احسن رشته في العالم. هاي رشته الهاني، هاي رشته الهاني 10000 بالقمح وما تتعجنش طول خاوتي. زيد Top Choc، ها احسن كاطو، 3 ب 10، 3 ب 10. هاي قال لك supérette، المنظر الجميل، السلعة والسومه ما شاء الله تبارك الرحمن. عصام الحرب، ها اللي خرب في عصام الهباصه يا خوتي. هاي الماكسون، الماكسون 24 حبه ب 22000. ها باطل تليفوني هنا. هاي المرقاز، المرقاز درت له عصام المرقاز، المرقاز. ها هذا المحل يحل نهار السبت، حل شوية عصام بكري، من الناس الكل يقول لك حل بكري. قداه درنا له؟ 15000. ها 15000 فقط. قال لك ابو عبد الرؤوف راني جاي نشوفك يا bébé ال yaourt. روح عبد الرؤوف، روح تاكل حاجة من عند بن عمك. ها درنا له 15000، كان يدير 22. هذا طماطم تاع البهجة تاع 2 كيلو، هذه رانا جبناها من قبل راهي هايلة خاوتي، 2 كيلو صافية 35000. المهم بقية هذو اكلهم كاينين، ها الصحية الصول عنده كلش عصام ربي يبارك. مارغرين ايفين، حانوت صغيرة بصح فيها كلش. هاي عين بقرة، ال gruyère، كلش. هاي مرحبا بالجميع. طماطم عنده، هاي لا روزا عنده، الكاطو هذا تاع الشيواوا، كلش كاينه، ماهيش منظمة شوية. دوك الجمعة ننظموها ان شاء الله، السبت تخرج في حله جديدة. قال لك مع عصام الزوالي يعيش المركانتي يا خويا. هاي الزوالي يعيش مركانتي. هاي مرحبا بكم. هاي والسمن، السمن ثاني تاع الصول راهو كاين 65 عصام بركة. السمن تاع 2 كيلو راهو 65. سيف اليوم البارح كنت باريكي، اليوم راني في سطيف، غدوه نطلقها للبرج. غدوه راه عند ميلينيوم. يوم الشرد وسيمه. هاي ولا الصوص هاي كاينه ثانية، الصوص هذيك نديرو لها 2 ب 15. الصوص هاي sauce tomate، ايه هذيك الغدوه نجيب لك البيتزا هذيك يا حناني مع الصوص هذه طير 2 ب 15. عصام الصدق والمصداقيه، ربي يبارك يا عصام، الناس كل تشكر فيك. هاي مرحبا بالجميع. او المحل يفتح بالسبت، الغدوه الجمعة خي repos. المحل يفتح بالسبت، غدوه الجمعة رانا repos. تحياتي من تونس خويا سبق، خويا بيبي راك ضيفنا، ربي يعيشك ابو عبد الرؤوف ومرحبا بك من غردايه، من تونس. وين راهو عصام حبيب الزوالي؟ اي مخلطه طول. هاي مرحبا بالجميع، باش ما نطولوش في ال live. Supérette المنظر الجميل تحييكم، اقوى supérette في الشرق. قال كل اللي يتحرك يعطيه. هاي تصبحون على خير. وين راه عصام وطلع؟ راه جبنا العشاء عصام، راه جبنا العشاء.